الحمد لله الذي لا يرجى لكشف الشدائد إلا هو، ولا يدعى لدفع المكائد إلا هو، وما مراد العاشقين في الدارين إلا هو، وما طلب العارفين في الكونين إلا هو. المخلوق كلهم ضعفاء لا قوي إلا هو، والناس كلهم فقراء لا غني إلا هو، لا واجد ولا ماجد إلا هو، ولا حافظ ولا ناصر إلا هو. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو. هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو. وما يعلم الجهر والسر إلا هو، ومن يملك السمع والأبصار والأفئدة إلا هو. موسى على الطور حين ناداه قال لا إله إلا هو. يونس في بطن الحوت حين ناداه قال لا إله إلا هو. يوسف في قعر البير حين دعاه قال لا إله إلا هو. إبراهيم في النار الحريق حين ناداه قال لا إله إلا هو. فنشهد أن لا إله إلا هو لأنه هو الحي لا إله إلا هو. ويقول في التنزيل العزيز هو الله الذي لا إله إلا هو. ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فاعلموا أن الدنيا دائرة، ولذاتها فانية، وطاعتها باقية، وحاصلها فوت، وآخرها موت. فقد قال الله تعالى عز وجل: اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. إخواني، بدن ضعيف، وسفر طويل، وزاد قليل، ولحد عميق، والصراط دقيق، والميزان عديل، والنار حريق، والقيامة قريب، والحاكم رب جليل، والمنادي جبريل، ويقول الجنة وعدي، ويقول النار عهدي، ويقول الكعبة زواري، ويقول آدم صفي الله يوم القيامة يا رب نفسي، ويقول نوح نجي الله يوم القيامة يا رب نفسي، ويقول إبراهيم خليل الله يوم القيامة يا رب نفسي، ويقول إسماعيل ذبيح الله يوم القيامة يا رب نفسي، ويقول يوسف صديق الله يوم القيامة يا رب نفسي، ويقول داود خليفة الله يوم القيامة يا رب نفسي، ويقول سليمان صاحب المملكة يوم القيامة يا رب نفسي، ويقول موسى كليم الله يوم القيامة يا رب نفسي، ويقول عيسى روح الله يوم القيامة يا رب نفسي، ويقول رسولنا ونبينا وشفيعنا وهادينا محمد صلى الله عليه وسلم يوم القيامة يا رب أمتي. ويقول الجليل الجبار جل جلاله عم نواله حبيبي، ويقول يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم.